الخير عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد الصباح انا جالسة وانا نتشهى واحد المسمنه كانت كتوحم عليها ماما لحتها، كديرها ملي كيكون البرد، كديرها بالبصله الخضريه وبشويه ديال الاعشاب وزبيده وزبيته بلديه وداكشي تسخيم الاعلى. ايوا بقاو معايا تنشوفوا هاد الوصفة فين غادي تخرج. اذا هنا خديت واحد 450 غرام ديال الدقيق الكامل complet، كنغربلو في هذا، كنبقى ماشية معاه بشوية حتى كنغربلو كامل. كنضيف شي شوية ديال الملحة القياس ديالكم، وشي شوية ديال الخميره حبيبات، وكنضيف عليها الماء وكنعجنها. كنحاول نجمعها وتبقى العجينة شوية مرخوفه كيف ما كتشوفوا. انا نوريها لكم في الاخر. صافي كنبقى ندلك فيها حتى كيكون هذا هو القوام النهائي ديالها، وكندير لها واحد شي شوية ديال الزويته من الفوق على السطح ديالها باش ما ديرش داك القشرة، وكنغطيها بواحد البلاستيكه ونخليها نص ساعة ترتاح تقريبا. هنايا كناخذ واحد الطريف ديال الزبدة تقريبا، تقدروا تاخذوا غير واحد 30 غرام ولا 40 غرام ديال الزبدة، والبرو خديت 3 ديال البرويات قطعتهم، غسلتهم وقطعتهم بطبيعة الحال، وضفت عليهم شي شوية ديال الكرافس حتى هما على حسب حتى نتوما، انا كيعجبوني الكرافس حتى هما قطعتهم، غسلتهم وقطعتهم وضفتهم معاهم وطحنتهم. هنايا بعد ما دابت لي ديك الزبيده كنزيد عليها زويته بلديه قياس ديالك، وكنضيف عليها داك الخليط اللي طحنت ديال الكرافس والبرو، وكنخليه على عافية مهيله. كندير عليه شي شوية ديال الملحة باش نبننو، ديك الملحة مهمة. دابا بعد ما مرات لي داك نص ساعة، صافي كنت قسمت العجين لجوج وعاود خليته يرتاح عاوتاني، ما تصوراتليش هذيك اللقطة. صافي وكنحاول نطلقو بالشكل اللي كتشوفوا، العجينة طايعه مرتاحة مزيان ما فيها حتى شي مشكل، وكنطلقها مزيان وكنسرح فوق منها هذاك الخليط ديال الزبيده والزويته بلديه والبر والكرافس بالطريقة اللي غادي تشوفوا. بقاو معايا. هاد الوصفة زيادة على انها لذيذة وديال هاد الفصل الشتاء، راه هي صحية لان فيها الدقيق الكامل وفيها الزبدة وفيها الزيت البلدية وفيها البر والكرافس، راكم عارفين شحال المنافع ديالهم رائعة. يعني هذه وصفه صحية وكذلك لذيذة. لكن حتى نشاورهم الوالدين يا حبيبي هما سباب الربح. بغاني نسلم فيهم حتى تقوم الساعة، بغاني نسلم فيهم حتى تقوم الساعة. فيهم ما رعى. يا عباد الله، يا عباد الله، يا عباد الله فيدوني، يا عباد الله، يا عباد الله فيدوني، كلامي وفهموني، عباد الله فيدوني، كلامي وفهموني، حبيبي علاش غلبتوني، شرط عليا الشروط، عباد الله فيدوني، عباد الله. تبارك الله جات بحال شي فوكاتشا كنحمق غزاله. هذا كنصحكم تجربوها، داك المذاق ديال الكرافس والبصله برو غزال. بحال جات عبد الجليل بحال فوكاتشا. نعم انا كليت انا قبل ما تنعمر في اتاي، كان كلي نشبع قبل ما نعمر.